الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه إلى السماوات ومن الأرض، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شفيع الناس يوم العرض، ورضي الله عن آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع هداه وهديه. وبعد، في حديثنا عن سلسلة الأخلاق الإسلامية الحميدة الكريمة التي يطلب منا جميعا أن نتحلى بها امتثالا لأمر الله عز وجل، خلق اليوم هو إكرام الضعفة والفقراء والمساكين واليتامى والأرامل من المسلمين. المسلم يا أحبتي يطلب منه أن يعامل الناس كلهم بخير وود، ويزاد على ذلك أن يكون مع الضعفة والفقراء والمساكين واليتامى والأرامل متوددا أكثر ومتعاملا بالشفقة والرحمة والإحسان والإكرام أكثر وأكثر، فإن هؤلاء يا أحبتي يحتاجون إلى من يكرمهم ويعطف عليهم ويعينهم ويرحمهم ويسدي إليهم المعونة. وكثير من الناس من المسلمين وغير المسلمين ينقلب عنده هذا الخلق إلى عكس ما يراد، فتراه إذا نظر إلى رجل ضعيف الجسم هزيل البنية قليل المال قليل الحيلة، أو إلى ولد أو غلام يتيم لا معين له لا مساعد له، أو إلى امرأة لا زوج لها أو توفي أهلها فبقيت وحيدة، تراه ينظر إلى أمثال هؤلاء نظرة شذر أو احتقار أو انتقاص، فيعاملهم من رأس أنفه ويذلهم ويهينهم، ولو استطاع أن ينهب أو يسرق مالهم لما قصر في ذلك. هذا فعل للأسف كثير من المسلمين وغير المسلمين. لماذا؟ لأن هذا الإنسان في نفسه والعياذ بالله نفس خبيثة، الذي يستغل حاجة المحتاج وفقر الفقير وضعف الضعيف وانكسار هذه المرأة الأرملة وفقر هذا الطفل اليتيم وضعف ذاك الرجل الضعيف البنية أو قليل المال، يستغل فيه هذه الصفات من الانكسار فينتفع على ظهره ومن خلاله ويزيد في إذلاله. هذا والعياذ بالله قريب من النار بعيد من الجنة. أخرج الإمام مسلم وغيره أن رجلا مر يوما بالنبي صلى الله عليه وسلم، فسأل رجلا كان بجانبه: ما تقول في هذا؟ قال: يا نبي الله، هذا رجل حري إن خطب أن يمدح، وإن شفع أن يشفع، وإن قال أن يسمع لقوله. ترى هذا ما شأنه؟ شأنه شأن كثير من مجرمي عصرنا المستكبرين بمالهم أو قوتهم أو سلطانهم أو جاههم أو عشيرتهم أو غير ذلك من وجوه الدنيا ومتاعها. هذا الرجل ظن هذا الرجل كذلك فقال: هذا حري، يعني جدير هذا، إن خطب أن يمدح جوزوع السرير، وإن قال أن يسمع لقوله، وإن شفع دخل الصلح أن يشفع يقبل منه كلامه سريعا. فسكت رسول الله. ثم بعد كلمة أخرى مر رجل آخر فقال: ما تقول في هذا؟ فقال: يا نبي الله، هذا حري إن خطب ألا ينكح، وإن شفع ألا يشفع، وإن قال ألا يسمع لقوله. فقال: هذا والله خير من ملء الأرض من ذاك. يا إخوتي، هذا الإنسان المنكسر الضعيف الفقير المسكين قد يكون أقرب إلى الله كما في هذا الحديث بمئات المرات من ذلك. ذاك يغره جاهه وعزه وسلطانه وماله وقوته وعشيرته وما إلى ذلك، وهذا الإنسان منكسر إلى الله لا يضره شيء، بل توكله حقيقي على الله عز وجل.
يفتقر إليه حق الافتقار. جاء أيضا في الحديث الصحيح الذي أخرجه الإمام البخاري وغيره: رب أشعث أغبر. أشعث يعني منصرح شعره، أغبر عليه هيئة الغبرة، الغبار، التراب، ثيابه بسيطة يعني. رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب. لو طلعوا علينا منه صرفوا مدفوع بالأبواب. إذا جاء إلى باب الإنسان لا يقبلون منه، اصرف، هكذا يقولون. مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. حديث البخاري: لو أقسم على الله لأبره. لذلك يا أيها الكرام قد أكون أنا أو أنتم نقع في مثل هذا، نستضعف كثيرين وننظر إلى ناس كثيرين نظرة انتقاص واحتقار، من حيث قد نكون أحيانا الشيطان يغلبنا أو كذا، أو مظاهر الدنيا تغلبنا. لا يا أيها الإخوة الكرام، الله تعالى أمر نبيه صلى الله عليه وسلم فقال: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. كثير، ما أقول كل، كثير من الأغنياء والزعماء وأهل السلطان والجاه والعشيرة والقوة البدن القوي وما إلى ذلك يغترون فيستكبرون على الناس، والله لا يحب المستكبرين. الله يحب المتقربين إليه بالانكسار والتذلل والضعف. فإذا كان الإنسان آتاه الله شيئا من مال أو قوة أو عافية أو قدرة أو سلطان، هذا حري أن يعامل الناس بالرحمة لكي يشكر الله تعالى على النعمة التي أنعمها عليه بهذه الأشياء. وإلا فما قيمة الإنسان إن احتقر غيره؟ كم أرى وأسمع ويأتيني قصص في هذا الوقت عن أناس ظلموا لأنهم فقراء، اعتدي عليهم لأنهم ضعفاء، سلبت أموالهم لأنه بالعام ماله حدث يساعده وماله ما بعرف إيش واسطة وماله ما أدري إيش. كم أسمع من هذه القصص أيها الإخوة الكرام. من الذي يفعل ذلك؟ مسلمون. لماذا يفعلون؟ كما قلنا: يغرهم الشيطان وتزين لهم أنفسهم الأمارة بالسوء فيستضعفون هذا الإنسان. هذه المرأة لا أحد لها، إيه خلص عندها شوية مال خذهم، هذول أيتام. كم سمعت يا أيها الإخوة شيء والله يؤلم عن إخوة أكلوا أموال إخوتهم أو أولاد إخوتهم اليتامى، والله طلع لكم السنة 100,000 ربح ويكون أبوهم عايز لهم 3 ملايين. والله شفتوا الحال ضيقة ما في شيء، وبياكل نصفا ويفعل كذا. ما في رقيب ولا حسيب، ما في رقيب ظاهر، ولكن ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. أين الله سبحانه وتعالى كما قلنا في الدروس السابقة؟ هذا الإنسان الذي يستضعف البشر أين هو من الله عز وجل حينما يرى سلطان الله عليه؟ فهو يظن أن سلطانه على الناس بقوة أو مال أو جاه أو عافية أو عشيرة أو ما إلى ذلك أكبر. أين هو؟ مضيع نفسه. فإن كان الواحد منا يا أحبتي قد وقع في مثل هذا فليتب إلى الله عز وجل. في زمان صلح الحديبية جاء أبو سفيان. أبو سفيان فيما بعد كما تعلمون جميعا أو لعل البعض لا يعلم أسلم، فهو صحابي رضي الله عنه، أسلم في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكن متأخرا. في زمان صلح الحديبية لم يكن مسلما، فجاء يوما إلى المدينة بحاجة، والحديث في صحيح مسلم، فمر ببلال وصهيب وعمار جالسين، فنظر إليهم ونظروا إليه، وكان بقربهم سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه. أقول في زمان صلح الحديبية لما دخل أبو سفيان لم يكن حينها مسلما رضي الله عنه، كان على يزال على الشرك، وهؤلاء الصحابة تعلمون أنهم كانوا من المستضعفين فقراء كانوا. فلما نظروا إليه وهو يأتي إليهم تألموا على كثرة ما فعل بهم وفعل، فقالوا: ما أخذت سيوف الله من عدو الله مأخذها. لو كنا حفرنا عليه لكنا قتلنا. هذا يستحق في ذلك الوقت، أعود فأقول ليس بعدما أسلم، صار صحابيا جليلا رضي الله عنه. في ذلك الوقت قالوا: ما
أخذت سيوف الله من عدو الله مأخذها. فسمع أبو بكر رضي الله عنه. أبو بكر رضي الله عنه رجل يعرف لكل صاحب حق حقه حتى وإن كان ظالما. هو أكثر الناس رحمة باليتامى والفقراء، هذا معلوم من شأنه. كان رفيقا رحيما رضي الله عنه، ورغم ذلك كان أيضا يريد أن يعطي لكل إنسان مكانته. فقال: أتقولون هذا بشيخ قريش؟ ليش هيك عم تقولوا له؟ يعني عم تسمعوا الكلام بوجهه؟ يعني هو الآن جاي علينا، جاي إلينا إلى ديارنا، وفي بيننا وبينه صلح الحديبية تعلمون قصته شهيرة، فلماذا تسمعونه هذا الكلام؟ تقولون له عدو الله كذا، بدل ما ترغبوه في الإسلام، يعني هكذا تقولون له؟ ثم انصرف أبو بكر، شعر في نفسه، لم يدري هل هذا كان الكلام الذي قاله لهؤلاء الصحابة صحيحا أم خطأ. وكان المرجع في كل شيء للصحابة الكرام رضي الله عنهم وسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فذهب إلى رسول الله مسرعا: يا رسول الله، قال هؤلاء لأبي سفيان كذا وكذا، وقلت لهم كذا وكذا، أفتراني أصبت أم أخطأت؟ قال: يا أبا بكر، لعلك أغضبتهم، زعلتم لهدول إنهم ضعفاء، لعلك أغضبتهم، فإن أغضبتهم فقد أغضبت الله تعالى. الله أكبر. فإن أغضبتهم فقد أغضبت الله تعالى. فرجع سيدنا أبو بكر مسرعا: يا إخوتاه، أغضبتكم؟ قالوا: لا والله، يغفر الله لك يا أبا بكر، ما زعلتنا بشيء، الله يسامحك ويسامحنا، يعني كما نقول ما أغضبتنا بشيء، يغفر الله لنا ولك. فعاد وقد تهلل وجهه رضي الله تعالى. من الذي يغضب لغضب هؤلاء الضعفاء؟ الله عز وجل. أفترى أحدنا بعد ذلك أو أي عاقل كان في قلبه ذرة إيمان يتسلط على مسلم بظلم أو اعتداء أو انتقاص، وخصوصا إن كان ضعيفا؟ أسأل الله تعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الحمد لله رب العالمين.